خواتاتي مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنخدموا ان اكزامان بلان ديال لورغانيزاسيون اكزاكتومون الدوسيي 2 ديال جي ار اش. ديجا راه خدمنا الدوسيي 1 اللي ما شافوش الفيديو يمشيو يشوفوه. دابا نخدموا الدوسيي 2. المهم كونسيرنون لي كوبي راه نخليهم لكم في الاول وراه غادي نبوستوهم في الانستغرام. داكشي باش قلت لكم كاملكم بغيتو تكونوا عندي في انستغرام لا محافظه نكتب لكم لتحت وغادي نبوستيه في لي جروب باش تجاوبوا عليه عاد باش تشوفوا لا كوريكسيون. يلا نصحوا بجمع. لا ليكزامان ديالنا هو هذا. المهم انا نحاول نخليه لكم باش تسكريني وعاد باش تقادو. سينو راه الا كنتو عندي في الانستغرام راه غادي نلوحو وغادي نلوحو في لي جروب مزيان. دونك هذا هو كاين عندنا بيان سور دوسيي دو سميتو جيستيون دي ريسورس هيومان. دونك فوالا في لو دوكيمون 1 دوكيمون 2 اي لو دوكيمون 3 وعندنا لي كيستيون. عندنا 12 كيستيون تقريبا. لا كيستيون 10 ما محسوباش باسكو قالوا لينا على لا فورم دو ريمونيراسيون. دونك حنا ما عندناش لا ريمونيراسيون تقريبا. هنايا في هذا ليكزامان بلان كاينين دي كيستيون اللي غيتعطاوكم سيغمون غيتعطاو، يعني خصكم تعرفوا كيفاش تجاوبوا. انا كننصحكم انكم تقراو لي كيستيون عاد باش تمشيو تقراو النص. علاش؟ حيت بعض المرات في لورغا كيقول لك مثلا واحد السؤال انت ما كتقراش لي كيستيون الاخرين، كتمشي كتجاوب كتلقى راسك راه داك الجواب اللي كتبتي ماشي ديال داك السؤال، ديال السؤال الاخر اللي وراه. نتوما عارفين لورغا راه فيها تقريبا خصك تخرج ليا من النص. دونك سي ميو انك تقرا كاع لي كيستيون حيت بعض المرات الكيستيون الاخرى كيكون فيها الجواب ديال اللي قبل منا. Donc voilà, la question 1 qui m'a il y a précisé à partir du document 2.1 le moyen de recrutement utilisé par CMCP. Qui va le moyen يعني فاش دات le recrutement واش دات عن طريق promotion bien mutation ولا دات demande interne la forum هادشي كله قريناه في لو كور. الناس اللي ما تفرجوش يمشيو يتفرجوا. دونك فوالا الا قرينا الدوكيومون شنو قالوا لك groupe CMCP cherche agent commercial في Casablanca poste en qualité d'agent commercial, etc. Profil recherché de formation initiale et technique, voilà, commercial, marketing, etc. Type de contrat CDI. Donc il est قريتو مزيان. شنو هو le moyen de recrutement? C'est une annonce d'offre d'emploi. يعني بحال ديك اللي كتكون في فيسبوك ولا كتكون في لينكدين اكسيتيرا. سي اون انونس حيت قال لك لتحت هانتوما لا سورس. شوفوا لا سورس www.recrute.com. دونك بحال قلتي انونس واف بحال قلت حنا عندنا لا نابيك اكسيتيرا. دونك سي اون انونس دوفر. راه كاع لي مويان تقريبا دوتو معكم في الفيديو ديال الشرح. نشوفوا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 نعم سيدي قال لك اون ديدوير لو مود دو ريكروتمون est choisi par CMCP. Il y a deux modes, le mode interne et le mode externe. Le mode interne هو اللي كيكون داخل الشركه يعني عن طريق بروموسيون بيان ميوتاسيون. علاش كنركز لكم على هادشي حيت هادشي غيتحط 100%. فوالا حنا مادام شفنا من الخارج يعني شفنا عن طريق لي زانونس ولا عن طريق لي دوموند دومبلوا ولا لي فورون اكسيتيرا هذا كيتسمى مود دو ريكروتمون اكسترن. مزيان. Donc mode de recrutement externe, la correction. Donc le moyen de recrutement c'est l'annonce d'offre d'emploi. La deuxième question c'est le mode de recrutement, c'est un recrutement externe. Bien. 103 قال لك dans les deux avantages et deux limites de son mode de recrutement. donc خصكم تكونوا حافظينهم راه كيتعطاو قلتها لكم داك النهار. اشنا هما لي زافونتاج ديال لو recrutement externe؟ انك كيكون عندك offre un plus grand choix bien sûr, permet de rajeunir la pyramide تاع حيت الا خدمتي الناس من عندك غالبا مثلا بالترقيه غتزيد الناس اللي خدامين عندك مثلا واحد 10 سنين ولا شي حاجه دونك كيكونوا شارفين. سي ميو الا مشيتي خدمتي تخدم لي جون. ولي ليميت هو لو بروسيسوس لا يعني كيخصك عرفتو لو بروسيسوس دو ريكروتمون راه قرينا فيه 4 المراحل. عاد الكو الفي يعني كيخسر الفلوس. فوالا ندوزو لا كيسيون 4. La question 4 نعم سيدي قال لك relever et classer les éléments de profit recherchés par CMCP en savoir-faire et savoir-être. بزاف بعدا ما كيعرفوش اشنا هو الفرق بين لو savoir ou bien le savoir-faire ou bien le savoir-être. Le savoir هو la formation initiale. شنو هي la formation initiale؟ هي فين كنتي كتقرا يعني formation initiale. Voilà. Le savoir-faire هما les expériences اللي عندك les techniques اللي كتعرف لهم. فوالا هذا هو لو سافوار فير. لو سافوار اتر هو داكشي اللي عنده علاقه يعني مثلا انت كشخصيه كيفاش عندك مثلا طموح امبيسيو بونكتويل مثلا عندك كتبغي لو تشالنج افوار لو سونس دو كونساي بحال هكذا اكسيتيرا. نشوفوا حنا في النص اشنو عاطينا حيت هو قال لك ريليفي يعني فاش كيقول لك ريليفي دونك اخرج من النص. نشوفوا لو دوكيمون شنو كيقول. Donc, un profil recherché de formation initiale technique et commerciale au marketing avec une solide expérience de 3 à 4 ans minimum d'expérience dans un poste similaire. Donc, le savoir ou la formation initiale technique
كوميرسيال او ماركتينغ غادي هو لو سافوار يعني مثلا عندك واحد ليسانس ولا ماستر في هذا الشيء في الكوميرس وفي الماركتينغ لو سافوار فير هي خص تكون عندك اون اكسبيريونس من 3 سنين حتى ل 4 سنين فوالا او لو سافوار ات انك خصك تكون كيعجبك لو تشالنج بيرسوازيف اي vous avez le contact facile et le sens de conseil فوالا هذا هو الجواب ها هو كتبته لكم هنايا شفتوا لو سافوار راه هو لا فورماسيون انيسيال لو 7. La question 7a. Identifier le style de commandement adopté par la direction de CMCP. Et le style de commandement, il y a participatif, il y a démocratique, il y a autoritaire, etc. كما قلت لكم غالبا غتلقاو لو ستيل بارتيسيباتيف باسكو لو ستيل ريكوموندي اودري بار لي زونتربريز حنا دابا في 2020 هو لي ستيل بارتيسيباتيف يعني مثلا ما كنقولوش سالاريي كنقولوا كولابوراتور وكولابوراتريس يعني الا لقيتو لو تكست كيقول لك فيه كولابوراتور راه ديريكت بتعرفوا لو ستيل بارتيسيباتيف يعني انا كنعطيكم شنو خصكم تكونوا عارفين نشوفوا الدوكيمون ديالنا ديال البيرسونيل امبليكي ديجا هما فاش كيهضروا كيقولوا كولابوراتور انتم ردوا معايا البال كيقولوا collaborateur. Cela a permis aux collaborateurs de CMCP de s'inscrire dans un processus ولكن فين بينوا لينا بلي راه vraiment كي participe. Cela a permis aux collaborateurs de CMCP vis-à-vis de s'inscrire dans un processus visant à faire participer chaque salarié. اشنا participer يعني كيدخل لينا في القرارات كيعطي الرأي ديالو normal. Donc c'est un style participatif. Question 7b. Donner 2 avantages et 2 limites à ce style. شنو هو l'avantage normalement ديال هذا le style هذا voilà. L'avantage الاولاني هو responsabilisation des salariés يعني كيوليو كيتحملوا المسؤوليه bien sûr الا قال شي قرار راه كيتحمل مسؤوليته ولا prise de décision rapide كليما سوسيال فافورابل يعني كيولي كلشي حاس براسو مرتاح لو كليما سوسيال هو بحال قلتي داك الجو ديال الخدمه حيت ما كاينش داك ليغارشي يعني هذا راه مدير خصني ما نهضرش داك القمع داك الاستبداد ما كاينش كلشي كيهضر كلشي واخد راحته لي ليميت هو ريسك دي كونفلي اونتر لي سالاريي يعني مثلا يبقى داك الحساد لا جالوزي بين بنادم يقول هذا علاش كيهضر وانا ما كنهضرش اكسيتيرا و ريسك دابو دو بوفوار اكزاجير فوالا la question 8 indiquer à partir du document 2.2 que CMCP communique en interne. La communication. بزاف منكم قالوا لي كيفاش كيطرح la question concernant la communication. Voilà, comme ça. قال لك يعني على لا كومونيكاسيون كنهضر خصو يكونوا عندي دي موين دو كومونيكاسيون يعني مثلا ايميل ولا تكون عندي اون بواط ايميل فوالا ولا يكون عندي دي طابلو دافيشاج ولا يكون عندي ان جروب واتساب ولا شي لعبه المهم شي حاجه كتبين ليا الكومونيكاسيون اشنو قال لهم قال لي سي ام سي بي اي لا بروميير انتربريز بحال دابا سولو زعما الصحفي اي لا بروميير انتربريز دو سون سيكتور à obtenir le label CGEM pour la responsabilité sociale de l'entreprise. Comment cela se caractérise-t-il dans le quotidien de l'entreprise? Souvent je قال directeur général DG ou directeur général ou le PDG يعقلوا لهم PDG ou le DG راه هو directeur général. En ce qui nous concerne, nous effectuons tous les deux 2 ans يعني كل عامين un questionnaire non pas de satisfaction mais d'engagement de motivation يعني كيتحاوروا مع لي سالاريي ديالهم كيديروا لهم واحد الكيستيونير شنو كيستيونير يعني بحال كيسولوهم وكيقولوا لهم جاوبونا واش راكم مزيانين واش راكم موتيفيين شنو خاصكم شنو هذا دونك كيفاش غادي تقول حيت هو قال لك indiquer à partir de documents que CMCP communique en interne. Donc ماشي بتقول لي oui il communique راهو ما عارفين il communique بين لي علاش دونك شنو قلنا في la réponse car elle fait appel au questionnaire pour mesurer le degré de motivation et d'engagement direct. 9 قال لك citer 2 rôles sociaux de la communication interne اشنو هما أول حاجة favoriser la motivation des salariés ou instaurer un climat social favorable ou prévenir les conflits. La communication interne très essentielle وداكشي باش أصلا les RH ou bien الناس ديال الريسورس هيومان كيهتموا بها حيت كيولي عندك واحد الكليما سوسيال زوين الناس كيتحاوروا بيناتهم كنوليو حنا مثلا كسالاريي الا وقع شي مشكل كنخبيو على بعضياتنا كنعاونوا بعضياتنا هذا دونك داك لو كليما سوسيال هو اللي مهم ولا مثلا انا عندي اجتماع الا كانت لا كومونيكاسيون دونك لا سيركولاسيون بيان ديال لانفورماسيون كلشي غادي يكون في راسو بلي كاين اجتماع حتى واحد ما يتعطل كلشي ليدي كاينه في راسو très bien donc la question alors la question 10 قال لك schématiser à partir du document de 3 le processus d'accompagnement du salarié dans sa mobilité هاد الكيستيون هادي بحال عطاها لكم كادو حيت كاين الجواب باين اش قال لك
Mais دا اصلا هو داك السي الصحفي سولو ديريكتومون قال ليه quelles sont les principales mesures d'accompagnement à mobilité. Je قال ليه هو قال ليه il est vrai que l'accompagnement est un élément clé qui démarre de la communication jusqu'à l'intégration. Donc انا شنو عرفنا بلي اول مرحله هي la communication واخر مرحله هي l'intégration. سير قال لي il est décomposé en 3 phases. Donc عندي 3 المراحل. المرحله الاولى la communication et la discussion entre les managers. المرحله الثانيه هي قال لك la deuxième phase. La deuxième phase sera celle de la formalisation du transfert, y compris la redéfinition des conditions. Et la dernière phase, c'est l'intégration. Très simplement, voilà, donc المرحلة الأولى c'est la communication et la discussion. هو قال لك un processus donc ضروري خصك دير بحال هكا ان فلاش يعني راه من هذا لهذا يعني غاديين بالهيرارشي. المرحلة الثانية هي la formalisation du transfert. المرحلة الثالثة هي l'intégration. La question 12 c'est montrer l'intérêt de la mobilité interne pour le salarié ou pour l'entreprise. Pour le salarié motivation اشنو بدل الموبيليتي انترن عرفتوها هي الريكروتمون انترن يعني كتخدم من الناس اللي عندك في الشركه. فاش كنقول لك كتخدم من عند الناس اللي عندك في الشركه كاينين جوج الحالات، يا اما كدير اون بروموسيون يعني كترقيهم، يا اما كدير اون ميوتاسيون يعني كتنقلهم من بوست لبوست. فوالا ولكن غالبا كتكون اون بروموسيون. دونك بور لو سالاري راك موتيفيتي يعني زدتي ليه في السالير وهذا فوالا سي اون موتيفاسيون ايفولوسيون دو كارير يعني مثلا كان لا كارير ديالك هي مثلا شحال خدمتي يعني بتولي عندك اون اكسبيريونس في واحد لوتر دومين هذا اكسيتيرا. Promotion, voilà, c'est augmentation du salaire du salarié. Pour l'entreprise, c'est éviter le risque d'intégration. يعني ديك l'intégration اللي كنتي كدير فاش كيكون عندك le recrutement externe ما كتبقاش donc ما كيبقاش عندك الخطر ديالها. Ou diminuer le coût de recrutement ou pourvoir un poste vacant. J'espère تكونوا فهمتوني مزيان ما تنساوش كاملكم بغيتكم تكونوا عندي في الانستغرام لا محافظه. داكشي اللي بغيتوني نخدموا معكم مازال عندكم فيه مشكل خليوه لي في كومونتير. ا دوما ان شاء الله. تهلاو ليا في